وين اولاد اختنا الشمر لما صاح حتى النفس ظل ينسمع بالصنت. غدت صنت صنت صنت، وين اولاد اختنا الشمر لما صاح حتى النفس ظل ينسمع بالصنت. والعباس عين على الحسين وعين صوب اختي، والعباس عين على الحسين وعين صوب اخته، صوب اخت عظم غبضة السيف من الخجل فته. تورد صاح الشمر وين ابن اختنا النوب، هاي الهيجة وطق عرج قصتي، هاي صوت الحسين يكسر السكتة، لن صوت الحسين يكسر السكتة. يا عباس إلك شوف الشمر شيريد، ألو بالخولة جاي الخال إلى حصته، الخال إلى حصته، وكيفك يا ابو الغيرة إلك صار الشور، تبقى لو تروح تظل اخوي انت. شال انقاب وجهه وظل يلوم الروح، وحس بدربه دمعة زينب الزته، حس بدربه دمعة زينب الزته. صاعب صوت وينك يا شمر شو تقول، تتبع للخوال ان كان خالي، تتبع للخوال ان كان خالي. انا معجون بي حسين، انا دم ولحم معجون بي حسين، اقطع روحي بيدي حسين لو عفته، اقطع روحي بيدي حسين لو عفته. رد عباس صوب حسين بس العبرة خانقته، بس العبرة خانقته، لأن من الخيم يسمع حنين الصوت، حنين الصوت. قلت لكن يرد عباس، قلت لكن يرد عباس اخي وانا مربيت، قلت لكن يا علويات، قلت لكن يا علويات خاضبني ويستاهل وليدك من صرت عمته، يستاهل.